الحريري مرونة قدمها في كل الاجتماعات وصولا إلى إلقاء العقد السادس عشر، وأنه عرض على الرئيس القواعد الخمسة واستبدال الاسم المقترح لوزارة الداخلية. I'll lower your love trees. We want chicken and cheese. والسؤال كان المطروح عند مقال الحريري: أين كنتم أنتم من حقوق المسيحيين حين بقيت الرئاسة شاملة نحو 3 سنين؟ هذا الكلام لا يقال لسعد الحريري الذي قام بكل شيء ليضع حدا للفراغ في المنصب المسيحي الأول للدولة وصولا إلى انتخاب رئيس عام. فحقوق اللبنانيين مسلمين ومسيحيين كما أولها الرئيس المكلف هي في وقف الانهيار والقيام بالإصلاحات وتغيير